واش باقي عاقلين على موسى البارون ديال المخدرات اللي تشد في الناظور هو واللي معاه؟ قضية اللي دارت ال buzz ودارت ضجه كبيرة بسبب العرس الاسطوري ديالو، العرس اللي كانوا فيه سلاحات كثيرة وبانوا فيه وجوه معروفة. اليوم الناظور رجعت للواجهة من جديد بوحده من اخطر المطاردات، واللي سالت بالقبض على جوج من كبار البارونات ديال المخدرات في مدينة الناظور، وبالضبط في منطقة طحيطحات اولاد بوطيب. جانكو والوجدي هادوما جوج البارونات اللي كانت عليهم مذكره بحث وطنية ودوليه، خلات الشرطة القضائية وعناصر مكافحة العصابات طيح بهم بعد ما بغاو يهربوا بسيارة رباعية الدفع من نوع رونج روفر، ولكن عناصر الامنية خدموا السلاح الوظيفي ديالهم باش يسيطروا على الوضع ويديروا حد للتهديد بالسيوفه من طرف جانكو والوجدي. وهاد العملية اللي دارت داخله في الحملة الكبيرة اللي دايرينها البوليس في مدينة الناظور وفي المناطق اللي حداها، وهذا الشيء باش يسدوا الطريق على كاع تجار المخدرات القوية في المنطقة ويرجعوا الامان والاستقرار لمدينة الناظور.